السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. شحال هادي ما درت لكم فيديو، انا رجعت لكم دابا. المهم، الناس اللي ما كيعرفونيش، معكم رشيد، étudiant de l'École supérieure de technologie، filière génie informatique، العام الثاني. صافي ساليت من l'EST، possible نرجع ليها في licence professionnelle ولا المهم ملي نشوف شنو غندير من بعد bac plus 2، partager معكم ان شاء الله bien sûr. المهم، اول حاجة قبل ما نبدا الفيديو نقول مبروك الناس ديال الباك 2024، مبروك عليكم النجاح. الناس اللي خرجت لهم استدراكيه ما يفقدوش الامل، هذه فرصة بين يديكم باش انكم تجيبوا نقاط اللي هما مزيانين. بلاصة ما تجيب الباك ديالك ب 10 و11، possible دابا تعطيك الفرصة ديال انك تجيب نقطة اللي مزيانه، تطلعها 13، 14، 15، علاش لا؟ باش بانك ت préparer المواد اللي هما عندك طايحين بزاف وتخلي المواد اللي هما طالعين شوية باش يهزوا لك احسن النقاط، وان شاء الله تقبل في les écoles، حيت كاين بزاف ديال les écoles ما عندهمش فرق بين انك جبتي باك في الدورة العادية ولا الدورة الاستدراكيه. donc حاولوا انكم ت profiter يو من هذه الفرصة اللي جات بين يديكم. والناس اللي ما خرجتش لهم الاستدراكيه ما يفقدوش الامل، عندكم الوقت باش انكم العام الجاي تعاودوا ت préparer يو les concours ديالكم، والارزاق بيد الله، وما تفقدوش الامل. راه كاين بزاف ديال الناس كيشدوا الباك هذا العام وكيديروا كمثال شي école، و après كيكتشفوا بلي ديك l'école بسوء التوجيه كيضيع لهم داك العام وكيعاودوا ثاني، وكتلاقى معاه انت طلعتي العام الاخر وكتلاقاو في نفس l'école. وما تفقدوش الامل، ما يبقاش فيك الحال، هذا نجح، هذا ما نجحش. تسوق راسك، شوف راسك، شوف النفسية ديالك، ان شاء الله كلشي غيدوز مزيان. و bien sûr راه حنايا غير كنقراو، والارزاق ما كتعنيش انك قريتي راه غادي دير لاباس بديك القرايه، لا، الارزاق بيد الله. donc حنايا كنقراو، كنديروا اللي علينا والكمال على الله. possible نخدم في ال domaine ديالي، possible نخدم في شي domaine مختلف على داكشي اللي قريت. donc كل واحد والارزاق ديالو فين مكتبهم ليه سيدي ربي. حنايا غير كنديروا داكشي اللي علينا والكمال على الله. ودابا نبداو الفيديو ديالنا. هذا الفيديو ان شاء الله غادي ن partager معكم بزاف ديال النصائح للناس اللي شدوا الباك والناس اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو من بعد الاستدراكيه. حاولوا انكم تستغلوا ديك النقطة ديالكم، خاصة الناس اللي جايبين 12، 13، 14، حيت كاين بزاف ديال les vidéos دابا كيدوزو في مواقع التواصل الاجتماعي كيقولوا لكم الناس ديال 12، 13، 14، ها les écoles اللي غادي تقبلوا فيهم. هي راه ما كايناش شي حاجة غادي تقبل فيها. بحال دابا كيقول لك غادي تقبل في l'EST، غادي تقبل في l'FST، غادي تقبل في les classes prépas، غادي تقبل في ال BTS، غادي تقبل في l'ISPITS. لا، حط امل انك غادي تقبل، ولكن خاصك ت préparer les concours. l'ISPITS خاصك ت préparer les concours ديالها، l'EST ولا l'FST ولا les classes prépas ولا ال BTS. غير باش تعرفوا ان هاد les écoles ال seuil ديالهم كيختلف كل عام، واشنو كيكون اغلبية كيطلع. علاش كيطلع؟ حيت دابا الناس كيجيبوا نقاط اللي مزيانين. الناس دابا اغلبية جايب 14، جايب 15، جايب 13، donc كلشي كيدفع وكيطيحوا على التخصص. دابا راه par exemple انا فاش يلاه درت القناة و partagé ت معكم، كانوا بحال دابا l'EST ديال خنيفره وسيدي بنور، هادو ال seuil ديالهم كيطيح، ولكن ملي درت فيديو partagé ت معكم ال seuil طلع. علاش؟ حيت بزاف ديال الناس شافوا داك الفيديو، بزاف ديال الناس عندهم 13 و 12 و 14 وبغاو يتقبلوا، كيمشيو يدفعوا لديك المدرسه، كيتهزوا. par exemple دوك الناس ديال 11، دوك الناس ديال 13، 14 وديال 12 ما كيتهزوش، ولا الناس ديال 14 كيتهزوا، الناس ديال 13 ما كيتهزوش. هما كيهزوا داكشي اللي بغاو. طالبين 30 مقعد، كيهزوا اعلى 30 نقطة كاينه كيحطوها، كيعيطوا ليهم، جابوا ال dossier، ما جابوش ال dossier، كيدوزوا la liste d'attente، هما غاديين. donc حاولوا انكم profiter يو من les notes ديالكم. جبتي 13، 14، جبتي 12، حاول ت préparer les concours اللي كدوزهم ب 12. ال médecine غدوزها ب 12، l'ISPITS كاينين تخصصات اللي هما هابطين حتى 12. اش اخر كاينين؟ المدرسة ديال لا المعهد العالي للتقنيه التهيئه والتعمير، شي حاجة بحال هكا. المهم راه كنت déjà هضرت لكم عليها، كاينه في la chaîne، قلبوا عليها. حتى هي كتقبل ب 12، 13، وبعض المرات كتهبط حتى 11. donc حاولوا انكم دوك les notes ديالكم تستغلوا، ت préparer يو les concours. عندكم واحد 15 يوم، عطوا فيها الجهد. كما صبرتوا العام كامل من شهر 9 نتوما كت préparer يو ال bac، زيدوا شوية وصبروا هذا الشهر باش ان يبان لكم المصير ديالكم وتقبلوا في l'école، وديك الساعة ارتاحوا لكم واحد السيمانة وبداو ثاني القراية ديالكم. وهذا الشيء اللي كاين. وحاجه اخرى باغي نقول لكم، دفعوا لكاع les écoles، ما تخليو حتى شي مدرسه ما تدفعوش ليها. حاولوا انكم تبقاو تقلبوا في يوتيوب، تعرفوا على المدرسات، تعرفوا على التخصصات، اشنو التخصص اللي ال seuil ديالو هابط، ال seuil ديالو طالع. راه l'EST هضرت عليها بزاف ديال les vidéos. الا كان التفاعل في هذا الفيديو راه غادي نحاول انني نبقى ندير لكم des vidéos اخرين في هذا الشهر 8 وشهر 7 ان شاء الله، باش انكم كاملين ديروا داكشي اللي بغيتو. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو. كاينين مدارس راه قريب يتحل لهم التسجيل ديالهم، بحال l'EST، l'FST، l'ENSAD، اش اخر؟ les classes prépas حتى هما. ال BTS راه تحل التسجيل ديالها، غادي يسالي نهار 14، 15. donc حاولوا انكم تبقاو à jour، ديما كتطلعوا على المدارس ديالكم، متى غادي تعلنوا، متى كاين ال résultat. حاولوا انكم تبقاو à jour، تبقاو تدخلوا les groupes Facebook، les sites web. راه كاينين بزاف ديال les sites web كيبارطاجيو les concours وكيبارطاجيو المدارس متى غادي يحل التسجيل ديالهم، متى غادي يسالي، النماذج ديال المباريات باش انكم توجدوا دوك les concours. كاينين les chaînes YouTube اللي كيشرحوا لكم les concours بحال médecine، l'ISPITS. بريباريو وهذا الشيء اللي كاين، وان شاء الله راه غادي تقبلوا في داكشي اللي بغيتو. المهم غنخلي لكم انستغرام ديالي، اللي بغى يسول اي حاجة دخلوا لتما. بعض المرات كندير لكم des stories وكندير les reels، حاولوا انكم تدخلوا تما. وهذا الشيء اللي كاين، خلي لي les questions ديالكم. واكثر حاجة بغيت دابا تكتبوها لي في التعليقات هو الباك ديالك، اش من باك، يعني واش 2023 ولا 2024، وبشحال شديتي الباك ديالك، واش من filière. وهذا الشيء اللي كاين، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وباقي بزاف ديال les vidéos غادي نبارطاجيهم معكم بما يخص التوجيه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والى اللقاء.